نشوفوا اليوم الصفحة 130 من كتاب mes apprentissages en français مستوى التدريس بتاعي. Je lis. L'eau est une source précieuse. الماء هو مصدر ثمين. Sais-tu واش كتعرف que l'eau بأن الماء est appelé or bleu كنسميوه الذهب الأزرق car il est très précieuse لأنه ثمين جدا. Sais-tu واش كتعرف que بأن l'eau الماء que tu utilises اللي كتستعمله أنت au quotidien في الحياة اليومية ديالك في اليومي بشكل يومي sert يصلح à beaucoup de choses لأشياء كثيرة كينفعنا في بزاف ديال الحوايج. Les exemples الأمثلة sont nombreux هي عديدة. L'eau عندكم بين هذه الأمثلة l'eau permet الماء يسمح لنا de se laver أننا نغتسلوا نغسلوا ندوشوا نستحموا de faire la vaisselle نغسلوا الماعن de produire أننا ننتجوا de l'électricité الكهرباء d'irriguer les champs أننا نسقيو الحقول d'éteindre le feu كنطفيو به العافية مكتشعل مثلا في الغابات ولا في الديور d'arroser les plantes كنسقيو به النباتات الأشجار de rafraîchir le soif des animaux أننا نبردو به العطش ديال الحيوانات de transporter des marchandises أننا ننقلو به البضائع et plus encore يعني وأشياء أخرى. كتلاحظوا هذا الباطو هذا شوف شحال محمل ديال البضائع تا وسيلة النقل من غير الباطو اللي تقدر تهز بحال هاد الثقل كامل لأن الماء ما كيولي كلشي خفيف رغم الثقل ديالو كيولي كلشي خفيف لأن هذا هو الماء كيسهل علينا النقل ديال البضائع الثقيلة بزاف. أعيد القراءة جو ريبيت. L'eau est une source précieuse. Sais-tu que l'eau est appelée or bleu car elle est très précieuse? Sais-tu que l'eau que tu utilises au quotidien sert à beaucoup de choses? Les exemples sont nombreux. L'eau permet de se laver, de faire la vaisselle, de produire de l'électricité, d'irriguer les champs, d'éteindre le feu, d'arroser les plantes, de rafraîchir la soif des animaux, de transporter des marchandises et plus encore. نعاودو القراءة كلمة بكلمة بالنسبة للناس اللي عندهم صعوبة في القراءة. لو حاولوا تقراو قبل مني باش من نقراها أنا تصححوا بنفسكم تصححوا النطق ديالكم الأخطاء ديالكم. Et une كديروا liaison T مع U une source précieuse. Sais-tu que l'eau est appelée T مع A كنقراوها هي est appelée ولكن كنقراو هاد لا liaison est appelée or bleu car elle est ولا تقول elle est très précieuse ودير l'intonation بأنك توضع سؤال. Elle est très précieuse. هنا sais-tu que l'eau que tu utilises au quotidien sert à beaucoup de choses. Les exemples كتلاحظ هنا تاني لا liaison les exemples S مع une voyelle كنقراو les exemples sont nombreux. L'eau permet de se laver, de faire la vaisselle, de produire de l'électricité, d'irriguer les champs, d'éteindre le feu, d'arroser les
plante, de rafraîchir la soif des animaux, de transporter des marchandises et plus encore. شوفوا هنا je révise أراجع الأصوات. je révise des sons أراجع الأصوات. أ يعني نبداو ب أ بحال تقول أولا ثانيا ثالثا رابعا. هذا أين الصوت هذا؟ صوت أو. هذه ثاني كاملة كتعطينا الصوت أو. هادو كاع اللي بالأحمر كيعطيونا الصوت أو. أو أوغ quotidien beaucoup. هذا أو هذا ماشي أو هذا أو. beaucoup chose arroser animaux. هنا الصوت ك نشوفو ك كو واخا نبدل في الحروف ولكن نفس الصوت. كو quotidien beaucoup électricité encore. كتلاحظوا واخا ما مكتوبه السي كتقرا ك لا هنا ولا هنا. الصوت اس c'est précieuse sert ce électricité. كتلاحظوا واخا ماشي اس كتقرا اس. électricité كتقرا هنا ك وهنا كتقرا اس. soif هي عطشان. vaisselle transporter تنقل نقل. هنا الصوت بغ كنا شفنا في الدورة الأولى. précieuse précieuse produire produire. ندوزو للفقرة الثانية. je lis et je comprends أقرأ وأفهم. ياك entour دير دائرة على واش؟ على لو مو من هاد الكلمات هادو، على كلمة من هاد الكلمات كي كوريسبون اللي كتناسب او بوتي ديسان اللي الرسم الصغير اغوش في اليسار ديالك هو هذا. ما تمشيش لهذا الرسم هذا اللي على اليمين. شوف على اليسار اغوش. قالك شنو هو الحاجة اللي كتناسب من هاد الكلمات هادو كتناسب هذا الرسم هذا. كتشوف هنا قرعة كتكب في كاس ديال الماء. هنا قالك او الماء. هنا تيسي ثوب راه شفناها في ديك ديال الدروس ديال الخياط. هنا فيتمون اللباس. اذا شنو هذا؟ واش ثوب ولا لباس ولا ماء؟ اذا ماء غندورو عليه. هذا هو الصحيح. ندوزو للسؤال الثاني. قالك لي لي فراز اقرا هاد الجمل هادو. اكري واكتب فغي او فو. واكتب صحيح او خطا. الجمله اللي صحيحه دير قدامها فغي، اللي خطا دير قدامها فو. واضح؟ لو est appelé or bleu. الماء يسمى الذهب الأزرق. واش فغي ولا فو؟ طبيعة الحال فغي، لأنه ثمين جدا. كنقولوا بأنه بحال الذهب الأزرق. فغي. الجملة الثانية قالك لو سير أ إيريغي لي شون. الماء يصلح لنا باش نسقيو به الحقول. وي فغي صحيح. الجملة الأخيرة قالت لو سير أفير فولي لافيون. بالماء كنقدروا نخليو الطائرة تطير. خطأ. الطائرة ما كطيرش بالماء، كطير بواحد البنزين كيتسمى الكيروزين. المازوت ديالها كيتسمى الكيروزين. ندوزو للسؤال الثالث. قالك هنا السؤال الثالث جيكري اكري اون فراز. اكتب جملة بوغ ريبوندر باش تجاوب على السؤال على كيستيون. جاوبنا على هذا السؤال. هذا السؤال ها هو. قالك بوركوا علاش لو الماء ايت ابلي كنسميوه اور بلو. علاش كنسميوه الذهب الازرق؟ لانه فعلا داير بحال الذهب غالي بزاف. باسكو لو اي بريسيوز يعني ثمينة جدا كما شفنا، لأن الماء ثمين. هنا السؤال الرابع قال كومبليت لي دو فراز. لو بيرمي دو كوا. علاش كيسمح لنا الماء كما شفنا في النص دو se laver par exemple.
مثلا كما شفنا de produire l'électricité لأن كننتجو به الكهرباء في السدود de produire الكهرباء اللي كنضويو بها de l'électricité. شنو نقدروا نقولوا أيضا؟ نقولوا بأن se laver مثلا d'irriguer les champs نسقيو بها الحقول etc إلى آخره. انتهى هذه الصفحة 130 كملناها.